فوالا. دونك هنا عندي الان ديال اكس على اكس يعطينا شحال؟ 0. دونك حسبنا الليميت في بلس لانفيني وعطانا مباشرة عطاتنا القيمة هي 0. علاش؟ بجوج هما هادو تيعطيونا 0، دونك اش عشات ليا؟ فقط جوج. الوغ لا كيسيون كي سوي غتكون هي لا سويفونت. قال لك اون ديدوير ان برونش انفيني au voisinage de plus l'infini. فوالا. الوغ حنا غنشوفوا هاد لا برونش. الوغ انا كي قلنا فاش تنحسب الليميت ديال اف دو اكس في لانفيني، هنا بليتو هنا حسبنا الليميت تاع اكس في لانفيني وعطاتنا جوج. دونك اوتوماتيكمون هنا سي دو اف admis une asymptote. كي داير هاد لاسيمبتوت هوريزونتال، حيت الاولى عطيناها فيرتيكال، الثانيه تتكون اش؟ هوريزونتال. ماشي ديما، لان هادشي حيت بقينا اكس طون فيغ لانفيني وعطاني عدد كنقول بانها هوريزونتال. فوالا. دونك هوريزونتال ou voisinage de plus l'infini. دونك هذا هو المعطى الثاني اللي كان في هذا التمرين بهذا الشكل. من بعد جاو عطاوني دونك فوالا لا ليميت ديال اكس كونت طون فيغ 0 بلس هنا بلس لانفيني، واستنتجنا لا برونش انفيني. تيقول لي برونش انفيني كاين اللي تيتشمت تيقول فوالا برونش بارابوليك. لا، راه لي برونش انفيني فيهم جوج انواع، سوا دي زاسيمبتوت سوا دي برونش بارابوليك. دابا نرجعوا للسؤال الثالث اش قلت لكم قبيله في الاول فاش كملنا لا بارتي الاولى اللي شفتوا معايا في لا فيديو اللي سبقات، يعني لا بارتي الاولى من هذا التصحيح. الوغ قلنا بان اف بريم، بان اف بريم تساوي 2 جي دو اكس sur اكس كوب. دونك مادام اف بريم تساوي 2 جي دو اكس sur اكس كوب، فهذا خص يعني بانني خص نكون عارف الاشاره جي دو اكس، خصني نعرف كيفاش نطبق هذه العلاقه اللي تتهمنا بزاف. حاجه اخرى اهم هو انني انا ديجا في التمرين راه حسبت جي دو اكس لقيناها موجبه. سي كلير. الوغ دابا الفكره هي انني نتوصل لنفس العلاقه اللي عطاوني هنايا بحساب اف بريم. الوغ هنا غنكتبوها. دونك سي لا كيسيون، سي جو مابيل، سي لا كيسيون 4. هنا دابا هنا كانت لا كيسيون 3، دابا لا كيسيون 4. الوغ لا كيسيون 4 هي فيها بزاف، ماشي بزاف مي فيها واحد شويه الخدمه في لا ديريفي، فيها شي علاقات غنذكروهم وغادي نحطوهم هما الاولين عاد نبداو الحساب. من بين اهم العلاقات اللي خصنا نعرفوهم هو ان اف على جي بريم، اف على جي بريم تتساوي ديما اف بريم فوا جي موان اف فوا جي بريم لو تو ديفيزي بار جي او كاري. عقلوا على هادي مزيان، بحال كيف قلنا قبيله اف فوا جي. وكاينه واحد على اف. صراحه هذا التمرين منين ساليو عاودوا خدموه، يعني صراحه الاستاذ اللي حط هذا ليكزامان بلون دونك حطو بطريقه اللي هي مزيانه. جو بونس راه الاسم الاستاذ معروف تحت. الاستاذ هو اسحاق غن، استاذ نيت اللي مزيان، تحت دو تري بون كور، ميم راه عنده اون شين اللي مزيانه بزاف. دونك هنا موان اف بريم سور اف او كار، سي بون. دونك هنا اف على جي، دونك تعطينا اف بريم فوا جي موان اف فوا جي بريم لو تو ديفيزي بار جي او كاري على 1 سور اف موان اف بريم سور اف او كاري. علاش هضرنا على هذا المعطى؟ لانه بريسك كاع دوك العلاقات اللي غنحتاج في الاشتقاق هضرنا عليهم بشكل او باخر. يعني فاش غتمشي للوطني ما غتلقاش راسك مبرزط بزاف، سي بون. الوغ هنا في التمرين اللي غنخدموا به دابا غادي نحسبوا كيلكو سوا اكس ابارتيان l'intervalle 0 plus l'infini. Alors f' de x égale، واش غتكون f' de x؟ f' de x غتكون هي جوج ناقص واحد على x أس 2 ناقص جوج مضروبة في ln x على x لو تو بريم. دونك هاد ليكزومبل غادي يعطينا هنا مباشرة نمشيو دقة بدقة. الوغ في الأول
تعطينا بأن اف بريم دو إكس تتساوي اش؟ جوج بريم ناقص واحد على إكس أس 2. سي بون؟ دونك واحد على واحد على إكس أس 2 بريم حتى هي باغي. وهنا غادي يعطيني ناقص. ديما عندنا واحد العلاقة تقول لنا فاش يكون عندي ألفا مضروبة في اف بريم تتخرج داك ألفا وتتشيط اف بريم. يعني هنايا غادي يخرج جوج وغادي تشيط اش؟ ln ديال إكس على إكس اش بريم. إذا نجي دابا نحسبو كل وحدة بوحدة ونطبقو غير هاد العلاقات اللي عندي. وحدة بعدا راه طبقناها ألفا فوا اف بريم هي راه خدمناها خرجنا جوج. إذا هنا غادي يكون عندي جوج بريم. شحال هي جوج بريم؟ زيرو. زيرو مشات. غادي نخلي دابا هنا ناقص. اش قلنا؟ واحد على اف. واحد على اف المشتقة ديالها هي ناقص اف بريم على اف أس 2. بمعنى شنو هو اف عندنا حنا في هذا التمرين؟ هو اكس او كاري. شنو هي مشتقات اكس او كاري؟ هي جوج إكس. فوالا. الوغ غتعطينا جوج اكس. دونك هنا غادي يعطينا جوج اكس وقدامها ناقص لان اش قالوا لي ناقص اف بريم على اف أس 2. اف أس 2 هي اكس أس 2 اللي هي اكس أس 4. اللي ما يحفظش بزاف العلاقات راه يحفظ غير هادي. شتي، الا حفظت غير هادي بوحدها اف على جي راه غادي نعطي الاف القيمه واحد ونولي تنعرف نخرج هادي منها. متفقين؟ حفظوا غير هادي بعدا في الاولى على الاقل تاع اف على جي اللي هي اف بريم فوا جي موان اف فوا جي بريم على جي او كاري. وعوضوا اف بواحد راه بتخرج منها هادي. حيت ملي دير واحد بريم بتعطيك زيرو. وهنا غتبقى لك ناقص نورمالمون غتبقى ناقص جي بريم على جي او كاري لان هنا غتكون عندك واحد على جي ماشي واحد على. اذا هنا اكس أس 4 ناقص من بعد هنا جوج مضروبه هنا شويه الحساب غيكون. ياك فهمتوا علاش درت اكس أس 4؟ لان اف ديالنا في هذا التمرين هو اكس او كار. دونك هنا غيولي عندي اش؟ اف بريم يعني الان ديال اكس بريم فوا جي موان نردو راه فوا اكس وهنا موان اكس بريم فوا الين اكس وكلشي غادي تقسم على اش؟ على اكس او كار. دونك الا جيت بغيت نبسط هنا ناقص مع ناقص اش بغات تولي؟ زائد. وجوج اكس مع اكس أس 4 الا اختزلنا بتولي جوج على اش؟ على اكس أس 3. هنا كاينه ناقص جوج ونبدا نحسب داكشي اللي في البسط. الوغ الا بدينا في الحساب غتعطيني ناقص جوج. الوغ هنا عندي المشتقات ال اللي هي شحال؟ واحد على اكس مضروبه في اكس بتعطيني شحال؟ واحد ناقص اش الين اكس وكلشي غادي نقسموه على اش؟ على اكس أس 2. إذا ملي تنكمل التعبير بهذه الطريقة هنا غيولي عندي جوج على إكس أس 3 ناقص هنا نورمالمون إلا بسطنا ناقص غتدخل على هادو بجوج. دونك غتولي عندي جوج ناقص جوج إلين إكس. سي بون على إكس أو كاري. ألوغ هنا المرحلة الأخيرة اللي غتبقى لينا هو أنني إلا رجعنا للتعبير ديال كاين عندنا شي حاجة غلطنا فيها في شي بلاصة. المشتقات جوج ها هي واحد على إكس أس 2 اش قلنا؟ ناقص اف بريم هنا. وهنا شوفوا معايا اش اللي خدمنا عليه. مشتقات الالن مشتقات الالن تعطينا واحد على اكس مضروبة في اكس هي واحد وهنا اكس بريم تعطينا حتى هي شحال؟ واحد مضروبة في الين اكس. ما عندناش مشكل.
نشوفوا التعبير واش هو هذاك التعبير اللي نقلت هو 2 ناقص 1 على إكس أس 2 ياك سي صا دونك التعبير اللي قلنا يمكن نفسها صحيحة بتخرج هي 2 جي 2 إكس يمكن. فوالا الوغ هنا سي بون فوالا الوغ هنا دونك لحد الآن ما عندنا حتى مشكل الوغ نمشيو ديما حيت خصك تحقق علاش إلا مشيتي زدتي بزاف كتلقى صعيب أنك تلقى ليرور فين كاينة إذا هنا تخي بيان غنلقاو 2 وهنا اش غيلقاو ناقص 2 زائد اش دونك 2 هنا سمحوا لي أنا غادي نضرب في إكس يعني باش نوحد المقامات غيتضرب هادشي كله الفوق في إكس دونك غتولي ناقص 2 إكس وناقص مع ناقص اش غتولي 2 إكس إلين إكس وإلا عملنا بجوج غتولي عندنا 2 عامل لواحد ناقص إكس زائد إكس إلين إكس على اش على إكس تيبان لكم مزيان هادشي تنكتب هنا ولا لا تايبة أنا تايبة. هنايا دونك ها هي 2 عامل واحد ناقص إكس زائد إكس إلين إكس وهذا بالضبط ها هو نكمل كاع دابا ملي تيبان لكم نشوف نجربكم كثر دونك هنا الوغ هنا اش بغيت عطانا القيمة الأخيرة دونك ها هي 2 عامل واحد ناقص إكس هنا راه كاينة زائد وهنا إكس إلين إكس الوغ هذا التعبير هذا بالضبط هو التعبير ديال جي دي إكس إلا رجعتو معايا الأول ديال التمرين الوغ هذا التعبير بالضبط ها هو واحد ناقص إكس زائد إكس إلين إكس إذا هنا بحال عطاوني في الآخر اش 2 مضروبة فاش جي لي إكس مقسومة على إكس أس 3 صافي دونك هذا بالنسبة لهاد العملية الثانية دابا غندوزو ليطاب سويفونت حنا غادي بشوية بشوية في هاد التمرين جا هو يقول لك دابا سيدي حسب interpréter géométriquement le résultat f' de 1 égale à 0 alors هذا باش نجاوبو على هاد السؤال غير خصنا نجلسو واحد شوية نراجعو واحد شوية في الكور وغيبان لينا علاش تنقولو هاد العلاقة دابا هما عطاونا f' de x quel que soit بطبيعة الحال x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini alors عطاونا f' de x اللي قالوا لي هي جوج g de x divisé par x au cube alors هنا الا جينا شفنا هاد ليكزومبل g de x معروفة متفقين g de x معروفة وعرفنا عليها بأن القيمة ديالها كذلك معروفة يعني فاش غيقول لي f' ديال واحد فهذا تعني هي جوج في الجي الواحد على واحد أس 3 اللي هي واحد بلا ما نقسمو منه والجي اللي واحد إلا حسبناها ديجا حنا حاسبينها قبيلة شحال لقينا فيها زيرو باش نتفكروا واحد ناقص واحد زيرو وواحد في الإلينت واحد زيرو إذا هنا غادي تعطينا اف بخيم لواحد زيرو مزيان إذا هاني تحققت بأن اف بخيم لواحد غيلمون زيرو غادي نشوفوا معادلة المماس فاش تكون قابلية الاشتقاق معادلة المماس فاش تكون قابلية الاشتقاق تكون ديما هكا y تعطيني اف بريم ا عامل الاكس ناقص ا زائد اش اف لي ا بكل بساطة بحال خديتي y نقصتي منها اف لي ا وقسمتي على اكس ناقص ا وعطاتك المشتق إذا هنا فاش بيكون عندي أي عدد اف بريم ا عامل اكس ناقص ا دونك هذه هي معادلة المماس شوفوا معايا في الحالة باش تيكون هاد اف بريم ا تيساوي زيرو اش بيوقع إلا كان اف بريم ا تساوي زيرو اش بيبقى ليا y تتساوي اش وي اف دو اصلا اف دو ا و اف دو ا راه عدد يعني غتكون عندك شي حاجه بحال هكا y تتساوي جوج وهادو كي تنقولوا لهم راه الا رجعتوا معايا غير للسؤال اللي سبق قبيله فاش درنا لانتربريتاسيون جيوميتريك هنا دونك سي اف ادمي اون اسيمبتوت اوريزونتال ديكواسيون شنو هي ليكواسيون ديالها شنو هي ليكواسيون y ايكالا ا 2 اذا حتى هنا ملي تيكون عندي y تتساوي عدد y تتساوي اف لي ا دونك راه تتكون اج هنا ماشي اسيمبتوت هنا غنهضر على اون طونجونت او لا اون دومي طونجونت على حسب اش المطلوب اللي هي غتكون اش فيرتيك دونك هنا اوريزونتال جو ميكسكوز دونك غتكون اون طونجونت ولا اون دومي طونجونت اللي هي اش اوريزونتال راه جو بونس هنا راه هضرت على فوالا اوغوزمون دونك كتبت اوريزونتال ونطقت فيرتيكال سي بون الوغ هنا غادي تكون عندنا اش اوريزونتال صافي متفقين دونك غنرجع للتمرين اش قال لي انتربريتي دونك ملي غيكون عندي اف بريم دو 1
égale à 0. Donc, la tangente, اش غتكون y تتساوي f de 0. في الورقه غنكتب ليه ديريكت هاك، ولكن حنا فهمنا منين جات. ها هي العلاقه بصفه عامه، هي حيت فاش تيكون اش f بريم دو a نول يبقى ليها f de 0، و f de 0 الا رجعنا لها في السؤال اللي سبق هي اسمحوا لي ماشي f de 0، تنهضروا على f de 1. f de 1 الا رجعنا لها في السؤال اللي سبق غتكون عندنا هي 2 ناقص اش 1، وهنا الينت واحد 0. دونك 2 ناقص 1 شحال بتعطينا 1. ضغطوا معايا البال هنا. هنا هضرت على 1. دونك هنا اش غنقول لها y تتساوي f de 1، واللي حنا لقينا بان في التمرين f de 1 تتساوي 1. ها هو رجعوا معايا لهنا. f ديال 1 تتساوي 2 ناقص 1 على 1 اللي هي اش 1، والالينت 1 غتعطيني 0. دونك بلا ما نكمل الحساب هنا. دونك هذه بالنسبه للعمليه الاولى y تساوي f بريم لواحد، وتعطينا في نفس الوقت هنا القيمه اللي حنا باغيينها اللي هي 1. مزيان الشباب سي كلير؟ دونك هنا ديما تعطينا اش اون طونجونت. برافو. فوالا السؤال اللي جاي دابا احنا دونك درنا l'interprétation géométrique. Donc il y a une tangente horizontale. Alors montrer que la fonction est une fonction croissante et dresser son tableau de variation. Voilà. أنا هنايا إلا جينا رجعنا اش قلنا بأنه quel que soit x appartient à l'intervalle h 0 plus l'infini. اش لقينا f prime de x اش تتساوي 2 g de x divisé par x au cube. Alors g de x qui دايره positif, x au cube تا هي qui دايره positif, car g de x est positif et x cube est positif sur هذا l'intervalle. Donc هذا الشيء يعطينا الحق باش نقول هذا السؤال اش نورمالمون سؤال 4 سي دابا فين وصلنا. دونك هذا 4 بي وهذا 4 سي. الو هنا راه غنقول ليه بان سي لي اف ادمي اون tangente horizontale. C'est bon? Voisinage de 1. هنا غيكون عندي f prime de x تساوي 2g de x sur x cube حيت بجوج موجبين. دونك f كي غتكون الوغ f اش يمكن نقول عليها f est strictement croissante. Voilà. Et strictement h croissante voisinage donc strictement croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. يعني تنيت على السؤال الاخر سي. وقال لي تراسي الطابلو دو فارياسيون. دونك احنا غادي نمشيو دابا باش نرسموا هذا الطابلو بهذه الطريقه. دونك الا بغينا نرسموا الطابلو غنجي هنا غنجي هنا غادي نجيو هنا غنجيو هنا الوغ ديريكتومون غادي يعطيني هنا الوغ هنا غنلقاو اكس وهنا غادي نخدمو على 0 تالين تال بلس لانفيني. هنا عندنا اف بريم وهنا عندنا اف بريم اللي هي توجور بوزيتيف ولا ليميت غتجي من لهنا حتى لهنا. دونك ليميت في 0 شحال لقينا قبيله ليميت في 0 moins l'infini. فوالا تري بيان. ليميت في 0 موان لانفيني وفي بلس لانفيني شحال لقينا جوج. Juge.
دونك هنا عندنا موان لانفيني وهنا عندنا جوج. دراني تنيت على هاد لابارتي، حيت هاد الاسئله راه سواء كنت في ليكسبونسيال ولا في الالين راه هاك ولا هاك راه تابعين يعني هنايا من جهه. السؤال الثاني فوالا حنا لقينا الطابلو. دونك دابا وصلنا لاننا نرسموا المنحنى. فوالا الوغ رسموا المنحنى، عطاوني لونيتي ردوا لها البال بزاف. هادي سيرتو فاش دير الكالكول دانتيغرال بالنسبه ليكونومي تنيتو من هذا العام، بالنسبه للمجربيه راه باقي عنده. دونك لان هادي فاش تسالي تضرب في المربع ديال هذيك لونيتي. الوغ ندوزو هنا المثال الثاني. فوالا هنا سي ميو نميلو شويه اكثر لهاد لابارتي باش يبقى لينا في رسمو اكثر، حيت هو اصلا الداله كلها موجبه. دونك نعرفها على 0 بلس انفيني، دونك غنخدمو على هذاك الانترفال اكثر. اول حاجه تنبداو بها ديما هو انني نحدد داك اصل المعلم او اي اش جي. هادي اول حاجه. ثاني حاجه تنشوف المستقيمات الهامه. شنو هما هاد المستقيمات الهامه؟ واحد منهم بعدا قدامنا y تساوي اش واحد. شفتو y تساوي واحد. y تساوي واحد يعني غنجي لهنا، وفين كاين هاد لا طونجونت حدا واحد. غنجي هنا وغادي نرسم اول مستقيم. لا طونجونت ما ترسموش كامل، ماشي بحال لا سيمبتوت. لا سيمبتوت ترسم كامل. لا طونجونت تمشي حدا ديك النقطه وتتحدد هادوك لي بارتي اللي بغيتي. ندي من بعد اش لا طونجونت الثانيه اللي غنخدموا بها. سمحوا لي ماشي لا طونجونت، غادي ناخذوا بعض النقط. بعض النقط المهمه هو ان الصوره ديال واحد شحال تتساوي واحد. ها هي يمكن لك تزيد بعض النقاط الاساسيه تيعاونوك في الانشاء من بعد. لي ليميت راه باينين من موال لانفيني. وغادي نشوف دابا التاويلات الهندسيه لي زانتربريتاسيون جيومتريك هنا فين بيبان الدور ديالهم. غنجي اسيمبتونط فيرتيكال ديكواسيون اكس ايكال 0. دونك هنا هذه ما غاديش ترسم. علاش؟ لان هي اصلا مرسومه. شنو هو اكس ايكال 0؟ هو محور الاراسي. فوالا. والثانيه y ايكال 2 هي اللي غير خصنا نرسمو. دونك غادي نجيو لهنا وغادي نمشيو للعمليه الثانيه y ايكال 2. هذا اسيمبتوت اللي غير خصنا نرسموه، بمعنى هذا اسيمبتوت كيدير اوريزونتال، يعني الداله ما عمرها ما غتفوت. وصافي. داكشي الاخر يعني غيكون عندك الداله خصها تتم بجهه تزايديه حتى دوز من هذا لو بوين. غتجي من لهنا حتى توصل لهذا المماس. دونك صار هنا شويه يكون بوان دانفليكسيون. فوالا غيكون بحال بوين دانفليكسيون. علاش بوين دانفليكسيون؟ مبدئيا حيت اف بريم لواحد شحال تتساوي ديجا زيرو. زيرو. دونك فين ما بقينا تنشتقوا راه بيبقاو كو دي زيرو. الوغ هنا غير هو بريسك كيفاش ماشي كاع يعني كي تنقولوا هنا تيكون اون بيتيت طونجونت. دونك الداله غتمشي هنا عند لا سيمبتوت. فوالا نحاولوا نمشي مزيان فقط. تجي الداله بحال هاك وغتبقى من بعد ملي غتوصل لهاد لو بوين غادي تمشي عند اش عند لا سيمبتوت ديالها. غتبقى غاديه بلوس هنا تيكون تماس. شفتو؟ دونك هنا تيكون عندنا واحد تماس في هاد لو بوين والداله غتمشي بهاد الشكل. إذا هنا راه كاع دونك دو ميم عندنا اون طونجونت. المعنى ديال طونجونت يعني انه عندنا تماس في هاد الشكل. مالوغوزمون انا غير ما تحكمتش مزيان في الرسم. دونك فوالا هنا غتمشي بحال هكا صافي. ماشي بالضروره بوان دانفليكسيون كاع،
ولكن هنا العموم الدالة تتجي مع هاد لي دو زاسيمبتوت. وهاكا حنا جاوبنا على هاد لي دوني، وهذا هو باش ما نضيعش نقطي باش خصني نكتب ليه هنايا سي دو اف. وهاكا كملنا هاد لابارتي. دوزو معايا دابا التمرين الاخر اللي هو كان فيه اش عطاونا في التمرين الثاني، جاو ما عطاونا لي سويت. تمرين ظريف ما فيهش صداع ما فيهش المشاكل، نبداو فين ما وصلنا فيه راه مزيان. الوغ هنا جاو ما يعطوني في الاول يو ان بلس 1 تتساوي 7 على 8 يو ان زائد جوج، عطاوني يو زيرو هي 20. يو زيرو هي شحال؟ هي 20. في نفس الوقت قالوا لينا بأن ان تنتمي ل ان، وهذه راه باينه مادامت كاينه يو زيرو راه نورمالمون ان تنتمي للمجموعه ان كامل. السؤال الاول الاعتيادي غنحسبو اي واحد وغنحسبو اش اي جوج. الوغ شنو هي اي واحد؟ هي 7 على 8 فاش اي زيرو زائد جوج. يعني هنايا تترد البال الا تغلط في الحساب. دونك 7 على 8 فاش في 20 زائد جوج. الا اختزلنا 20 على 8 هي شحال؟ نورمالمون غتعطينا 5 على جوج. دونك 7 في 5 على جوج غتولي هي 35 على جوج زائد جوج اللي هي في الآخر 39 على جوج. اي جوج غتساوي 7 على 8 يو ان حتى هي زائد جوج. دونك غادي تساوي 7 على 8 فاش 39. هنا الصداع اللي كاين في هذا التمرين هو كثرت اش الحساب. متفقين؟ يعني مشكل واحد اللي تلقى في هذا التمرين هو اش هو المشكل ديال غير الحساب قادو مزيان وصافي. ما بارسا راه ما فيه شي تكنيك اللي صعيبه. اذا هنا غادي تكون عندنا 16 حتى هنا غادي تكون 16. هنا غادي نزيدو 32 على 16 باش نحدد المقام. 7 في 40 غتعطينا 280. غادي نقصو منها 7 غتعطينا 273. المهم نتوما خدمو كالكولاتريس. الوغ هنايا غادي تعطينا 205 305. دونك غتعطينا في الاخر 305 على 16. دونك سي جوست بوغ سو رابلي. سي بون. دونك ما كاينش مشكل. الوغ هذا هو المشكل اللي كان في هذا التمرين، هو شويه الحساب اش كان طويل. Alors, la question suivante, montrer par récurrence que UN est supérieur à 16. إذا هنا غادي نقول له la récurrence فيها 3 étapes. Donc pour h, n égale à 0 et 0 égale à combien? À 20. اللي هي supérieur à quoi? À 16. Donc هذه الأولى كاينين على 0 تساوي 20 كبروا مناش من 16. واحد. من بعد ملي غتكون عندنا اي 0 تساوي 20 كبر من 16. الوغ لا propriété propriété, oui. est vraie. Le petit pli. Le plus Voilà. Pour le plus petit h élément de n. واحدة. هنا اش غادي نديرو في ليطاب الثانية؟ on suppose que un est supérieur h à 16. Supposons que et montrons que UN plus 1 est supérieur à 16. نتوما في الوطني سواء علوم رياضية سواء علوم تجريبية سواء علوم اقتصادية، غتكون جوج الأنواع المختلفة اللي تيحطوا، يا إما هكا
وهادي في الغالب تيحطوها عند ليكو، يا اما تيحطوا لكم بحال هكا. هادي ساهله، هادي تتمشي مع التعبير وتتمشي ديريكتومون، يعني تبقى تسير غير تاثر. هادي تيخصك تحسب بالفرق، سي بون ساد بحال هادي اللي حطوها ما تمشيش بلا ميثود اللي درنا، تتحسب الفرق بين UN+1 و16 وتستعمل فيه الفرق بتكون ان UN كبر من 16 مثلا. ولكن العلاقه اللي بغينا نخدموا عليها دابا هنا تنمشي بالضرب مباشر، وبعض المرات تحطوا هادي حتى عند العلوم التجريبيه وتمكن تخلق مشاكل. الوغ الا جيت هنايا غادي ندير في الاول اش 7 على 8 مضروبه فاش في UN، يعني انا بغيت نوصل لاش، بغيت نبدا من UN وبغيت نوصل لاش ل UN زائد 1. اذا شنو هي العلاقه اللي بين UN زائد 1 و UN؟ خصني نشد UN نضربها في 7 على 8 وداكشي اللي خرج خصني نزيد ليه جوج. إذا 7 على 8 UN كبر من 7 على 8 مضروبة فاش 16. نمشي معاكم كاع بشوية بشوية. دونك هنا دابخي، حيت هذه ليطاب الثانية، غنقول لهم دابخي اش لا سوبوزيسيون، عندي بأن UN كبر من 16. دونك مباشرة 7 على 8 اش UN كبر من اش من كبر من 7 على 8 فوا 6. سي بيان. دونك 7 على 8 UN من بعد غادي نزيد ليها شحال؟ جوج. وهنا شوفوا معايا 16 على 8 شحال بتعطيني؟ جوج في 7 هي 14، وغنزيد ليها حيت هاد العدد بيعطيني 14 كله. ممكن تلحقوا بالآلة الحاسبة، هنا غيعطيني 14 على جوج هي شحال؟ 16. هذه هي اش؟ هي UN زائد 1 و14 زائد جوج هي 16. دونك انطلقت من كون UN كبر من 16 ولقيت UN زائد 1 كبر من 16. ردوا البال، هنا عمركم ما تكتبوا ديك كيلكو سوا، عمركم ما تكتبوها، لان كتبتوها راه بحال انت تتبين داكشي اللي انت وصلت ليه ملي تنكتبوها في ليطاب الاخرانيه. دونك دابخي اش لا récurrence c'est bon quel que soit n appartient à n UN كبر من 16. متفقين؟ الوغ هذا من جهه. اذا حنا دابا شفتوا ملي كتبت كيلكو سوا فينا المرحله، في المرحله الثالثه. دوزو معايا السؤال اللي جا من بعد، قال لي ديتيرميني لا مونوتوني دو UN، يعني تقصدوا ليها واش كرواسونت ولا دي كرواسونت. اذا باش نبين لا مونوتوني اش غادي نجي ندير؟ غنجي نحسب كيلكو سوا ان ابارتيان ا ان، ديما يقول لي لا مونوتوني، انا تنمشي نحسب UN بلس 1 موان UN، وديما ماشي يعني ديما تستعمل هذه العلاقه باش هي اللي تتحسم لك في الاشاره صافي. دونك انت ديما عندك جوج لي زيتاب، غمض عينيك يقول لك لا مونوتوني، حسب UN بلس 1 موان UN هي في هذه الحاله شحال؟ 7 على 8 اش UN زائد جوج ناقص UN، حسبها يعني حساب بسط، يعني بحال هنا اش غتولي؟ هي 7 على 8 UN ناقص UN زائد جوج. غمض عينيك سير حتى تكمل الحساب ديالك، والحساب ديما تيكون في هذا السونس. هنا غادي ناخذ UN غنعملو بها، غتولي هي 7 على 8 ناقص شحال؟ 1 زائد جوج. الوغ 7 على 8 ناقص 1 هي 7 على 8 ناقص 8 على 8 اللي هي ناقص شحال؟ 1 على 8 مضروبه فاش؟ UN زائد جوج. الوغ انا غادي نوحد المقامات، مقام واحد هو 8، غتبقى لي ناقص 1 في UN هي ناقص UN زائد جوج في 8، لان هنا كان المقام واحد، دونك ملي غيتوحد المقام غتولي هذه شحال؟ 16. اذا عاد هاني حسبت الفرق، عاد غنجي اون ا كو كيلكو سوا، عاد دابا اش قلنا ملي تنحسب داك الفرق عاد تنجي نخدم ديك العلاقه. بان لكم العلاقه 16 حنا بينا في الترجع قبيله ان UN كي دايره كبر من 16. دونك اش يعني هذا؟ ان ناقص UN كي غتكون صغر من ناقص 16، لان ضربت في ناقص واش غادي نزيد لها؟ بحال تندرس دابا ديك الاشاره غتكون صغر من 0. ناقص UN على 16 صغر من 0. الوغ مباشره UN زائد 1 UN الوغ UN
زائد 1 ناقص UN غتكون صغر من الزيرو. دونك UN est décroissante. هنا غنجيو لعلاقة أخرى غادي نقولوا ليه دونك قال لك يديدوير كي لي كونفيرجونت. هنا غنقول ليه بكل بساطة UN est دونك حنا في سؤال 3 هنا 3 هنا غادي نقول ليه فوالا UN est décroissante. واش اللي غنزيد décroissante minoré par 16. Donc il est convergent. كون كانت croissante كنت غادي نهضر على majoré. Donc il est convergent. ندوزو دابا للسؤال الثاني اللي جاو عطاوني جاو ما يقول لي في ان تساوي ان ناقص 16 ويقول لي مونطري بان جيومتريك. ديما عقلك خصو يمشي بهذه الطريقه. في هذه الاسئله اللي تيتحطوا هكا ديما نمشي بواحد الشكل بسيط. هو اشنا هو السؤال الاخر يعني مونطري بان بان جيومتريك. اشنا هو دونك مونطري ان كونفيرجونت هو كرواسونت اي ماجوري ولا ديكرواسونت اي مينوري. مونطري بان جيومتريك يعني اوترومون دي هو بين بان في ان بلس 1 تتساوي واحد العدد في في ان. اذا انا غننطلق مناش من الاول بعدا من في ان اللي هي يو ان اش قالوا لي موا 16. غنجي نقول ليه في ان تتساوي يو ان موا 16. دونك في ان بلس 1 اش غادي تساوي يو ان بلس 1 موا 16 اللي هي بكل بساطه 7 sur 8 fois un plus 2 moins 16 اللي غتعطيني 7 sur 8 fois un moins 10. non 2 moins 16 ça va donner moins 14. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va factoriser par 7 sur 8. إلا جينا حسبناها غتولي هي 7 sur 8 في UN. إلا درنا لا فاكتوريزاسيون يعني بحال خصني نقسم على 7 على 8. واش قلنا قبيله القسمة هي ضرب فاش في المقلوب. و14 على 7 شحال بتعطيني؟ 2 في 8 هي 16. دونك غتساوي 7 على 8 UN ناقص 16. و UN ناقص 16 بالضبط هي شحال؟ UN ناقص 16 بالضبط هي VN. دونك غتساوي 7 على 8 VN. دونك VN est اش كي غتكون اي جيومتريك. صافي علاش حيت عطاتني في ان بلس 1 تساوي عدد في في ان. السؤال اللي جاي من بعد غيقولوا لي دونك كالكولي في 0 اي ديدوير في ان اون فونكسيون دو ان. الوغ هنا في 0 بكل بساطه شنو هو في 0 تساوي اش في 0 ناقص 16 اللي هي 20 ناقص 16 اللي هي شحال 4. دونك في ان مادام جيومتريك في ان جيومتريك دونك في ان اش غتساوي كيل كو سوا ان ابارتيان ا ان حيت اون فوا تنبين انها جيومتريك تولي عندي الحق نستنتج بان كيو لا بويسونس ان فوا في 0. وشنو هي كيو؟ هي 7 على 8 على بويسونس ان. متفقين؟ وفي 0 يلاه حسبناها دابا شحال لقينا فيها 4. نسهلو علينا هكا في الكتابه ونكتبوها 4 في 7 على 8 على بويسونس ان. فوالا جي قالوا لي اون ديدوير كو يو ان تتساوي هاد التعبير. ماشي مشكل حنا عندنا دونك توجور هادي بي الوغ هادي سي. الوغ بالنسبه لسي عندي بانه كيل كو سوا ان ابارتيان ا ان في ان اش تتساوي يو ان ناقص 16. دونك اش تنستنتج من هاد العلاقه انه يو ان اش تتساوي في ان زائد 16. جبنا 16 للجهه الاخرى وفي ان راه عندي اللي هي شحال 4 فاش 7 على 8 الكل أس ان زائد شحال 16. دونك هادشي اللي بغا. وبقى لي اخر سؤال هو نحسب لا ليميت ديال ان كونتي طون فيغ بلس لانفيني ديال يو ان. اذا هنا بكل سهوله غادي ندير لا ليميت ديال ان كونتي طون فيغ اش
plus l'infini de quoi? De un تساوي la limite de n quand il tend vers plus l'infini ديال 4 7 على 8 ياك ما تنزرب شباب ياك ما زربت لا فهمت فوالا 7 على 8 هاد البسط صغر من المقام دونك هادي بتعطيني شحال زيرو حيت البسط صغر من المقام حيت لا ليميت ا اس ان الا كان اكبر من واحد تعطيني بلس لانفيني كان ا بيناقص واحد وواحد تعطيني زيرو اذا لازمني غتعطيني زيرو 4 في زيرو هي زيرو وهنا غتعطيني 16 وهنا غنقول كار لا ليميت de 7 à la puissance 8 n égale à 0 or 7 sur 8 est inclus entre moins 1 et 1 وهاني كملت صافي شباب مفهوم هذا اللي كان في هذا التمرين كيبقاو لينا دوك جوج الاسئله الاخرين غنخليوهم تنخدموهم ابار صافي هاد جوج الاسئله تنخدموهم لا بروشين فوا دونك هادشي اللي كان في هذا الوطني دونك تجريبي زوين ما كرهتش انكم تعاودوا تخدموا عليه بوحدكم سا تري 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 امبورطون صافي دونك هذا تجريبي اللي كنحطو الاستاذ اسحاق غانم دونك حاولوا تبعوا هاد لي بارتي خدموا تجريبيات بزاف دابا ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله.